بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا. إذا سألتك عما إذا كنت قد أكلت الهيل الأخضر من قبل فستقولون جميعا نعم، لأننا غالبا ما نأكل الهيل الأخضر في بعض الأحيان في الشاي وأحيانا في الخضار وما إلى ذلك، أو يأكل الكثير من الناس الهيل الأخضر بنفس الطريقة حتى تخرج رائحة الهيل من أفواههم. لكن إذا سألتك هل سبق لك أن أكلت الهيل الأخضر على معدة فارغة في الصباح، ومع ذلك سيقولون لا ولكن أبدا، لأننا كثيرا ما نأكل الهيل لكننا لا نعرف فوائد تناول الهيل الأخضر على معدة فارغة في الصباح. أقوم بتصوير هذا الفيديو اليوم حتى أتمكن من إخباركم بالفوائد التي يمكننا الحصول عليها من تناول الهيل الأخضر على معدة فارغة في الصباح. الهيل الأخضر رقم 1. ما هي الأمراض التي يمكننا تجنبها عن طريق تناول الطعام على معدة فارغة في الصباح؟ عندما نقوم بطهي الهيل الأخضر في الشاي أو في أي نوع من الخضار وما إلى ذلك يتم فقد العديد من المكونات المفيدة من الهيل، لذلك لا نحصل إلا على رائحة الهيل في الشاي وما إلى ذلك، بينما نفقد العديد من الفوائد. ولكن إذا كنت تأكل حبة صغيرة من الهيل الأخضر كل يوم على معدة فارغة في الصباح، لذلك يمكنك الحصول على العديد من الفوائد من الهيل الأخضر ولن يكون لديك الكثير من الأمراض. شاهدوا فيديو اليوم كاملا وشاركه مع أصدقائك وأقاربك وأفراد عائلتك حتى يتمكن الجميع من معرفة الفوائد العظيمة للهيل الأخضر. لنبدأ الفيديو. قبل أن أبدأ الفيديو لدي طلب صغير منك مثل القليل من الهيل. اشترك في قناتنا حتى تتمكن من العثور على مقاطع فيديو شيقة وتثقيفية مماثلة في المستقبل. كما أخبرتك عليك أن تأكل الهيل الأخضر على معدة فارغة في الصباح. إذا كنت تفعل ذلك كل يوم أخبرنا واحدا تلو الآخر عن الفوائد التي ستعود عليك. الفائدة الأولى هي أنه يمكنك التحكم في وزنك بسهولة بالغة، وهذا يعني أنه يمكنك تقليل زيادة وزنك. يجب على الأشخاص الذين يزداد وزنهم تناول الهيل على معدة فارغة. هناك الكثير من الناس الذين يقولون إننا نشرب الماء فقط لكن ما زلنا نكتسب الوزن، كما أنهم يأكلون طعاما أقل في بعض الأحيان لا يأكلون. ومع ذلك فإن امتلاك واحدة لا يزال بعيدا عن متناول الشخص العادي. في الواقع قد لا يفهمون السبب الكامن وراء زيادة الوزن. دعني أخبرك، هناك سببان فقط لذلك. رقم 1. عندما يكون هضمك سيئا فهذا يعني أنك تعاني من مشكلة الإمساك أو تحدث أي مشكلة متعلقة بالمعدة. ثانيا، عندما يكون معدل الأيض منخفضا. مهما كان ما تأكله، عندما ينخفض معدل الأيض لديك يبدأ في التراكم في الجسم، مما يعني أن أجسامنا لا تستطيع تحويلها إلى طاقة بالتدريج. مهما أكلت سيزداد وزنك، ولكن إذا كنت لا تريد أن تكون سمينا هكذا، هذا يعني أنه إذا كنت ترغب في تقليل السمنة يجب عليك أولا تقوية عملية الهضم وزيادة التمثيل الغذائي. كلاهما يعطي دفعة قوية من الهيل. إذا أكلت الهيل على معدة فارغة لذلك سيكون الهضم جيدا وسيستمر التمثيل الغذائي في الزيادة، وبهذه الطريقة ستبدأ في فقدان الوزن بسرعة كبيرة. إذا كنت تأكل على معدة فارغة لمدة 15 شهرا متتالية في شهر، لذلك يمكنك أن تفقد 5 إلى 10 كيلوغرامات بسهولة بالغة. الفائدة الثانية هي أنه سيزيد أيضا من شهيتك. هذا يعني أن تناول الهيل على معدة فارغة في الصباح سيجعلك تشعر بالجوع أكثر. الأشخاص الذين لا يشعرون بالجوع أو لا يشعرون بالجوع أفضل طريقة لهم لتناول الهيل على معدة فارغة في الصباح. الفائدة التالية هي أنه إذا كان فمك كريه الرائحة كما أنه يساعدك على التخلص منه. العشي هو في الواقع معطر طبيعي للفم. كثير من الناس يستخدمون علكة الفقاعات للتخلص من رائحة الفم الكريهة ويزيل رائحة الفم الكريهة. إن تناول الهيل يمنح الجسم مهارة، أي إذا أكلت الهيل في الصباح على معدة فارغة يعمل المغنوس الموجود بداخله على تحرير لون جسمك المجاني الجاهز للتنظيف.
أي إذا كنت تريد أن يتم تطهير جسمك يجب تنظيف معدتك. يجب تناول الهيل كل صباح على معدة فارغة، كما أن تناول الهيل يحافظ على صحة الكلى. هذا يعني أنه يجب على أولئك الذين لديهم مشكلة مع الانتباه البطاني الرحمي بالتأكيد تناول الهيل، لأن الهيل يساعدك كثيرا في إزالة الكالسيوم واليوريا من الكلى، كما أنه يحافظ على صحة قلبنا، لأنه يساعد على ترقق الدم حتى تتمكن من تجنب النوبة القلبية، لأن الهيل يطهر الدم أيضا ويزيل انسداد القلب. هناك العديد من الفوائد الأخرى أيضا، فقط ابدأ بتناول الهيل على معدة فارغة كل صباح من اليوم. انظر إلى الفوائد التي تحصل عليها. كما ترى هناك العديد من الفوائد لاستخدام القليل من الهيل إذا بدأت في تناوله بشكل صحيح. في الفيديو الخاص بك أتمنى أن تستمتع بفيديو اليوم. يجب مشاركة تطبيق اقتباس الفيديو هذا مع أصدقائك الحقيقيين وأفراد العائلة على فيسبوك وإنستغرام. اسمح بالفيديو التالي وداعاً. हमारी वीडियो को लाइक करें। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल गौरी फॉर यू को सब्सक्राइब करें। बेहद शुक्रिया।